عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث الثقة، من قناة أثاث الثقة كما يقولوا. ربي يحفظكم وإن شاء الله تكونوا بخير، وإن شاء الله ربي يرفع علينا الوباء هذايا. وكما يقول لك مرحبا بكم. اليوم جينا وجبنا لكم معنا البارح في les commentaires، يعني حكيتو خصوكم les salons. خاوتنا احنا رانا هنا في الخدمة تاعكم، جينا proposer لكم صالون هذا، صالون هذا XS. خاوتنا جينا نعرضوا عليكم عليه بزاف les couleurs، بزاف les couleurs، دخلونا بزاف les gammes شابين، يعني بزاف les gammes شابين. خاوتنا تفضلوا معنا. bon كيما يقول لك هذا الصالون هاوليك هذايا مخدوم بالانزو، سولو، سمحوا لي عفوا، هذايا مخدوم بالسولو، يعني حنين وحاجه شابه و la couleur تاعو شابه بزاف. خاوتنا اقعدوا معنا نوروكم السولو هذه، la gamme تاع سولو كيفاش دايرة. la gamme تاع سولو هاوليك قماش بزاف شباب، les couleurs اللي فيه بزاف شابين، يعني ما شاء الله. نزيد نوريكم خاوتنا la gamme واحدة اخرى اللي هو اسمها انزو، فيها بزاف les couleurs في الشباب، حنين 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 واش نحكي لك، يعني موديل جديد كيما نقولوا حنايا. هذا هو جديد تاعنا اليوم خاوتنا مايا، يعني حاجة بزاف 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 شابه، surtout ال motard تاعو خاوتنا، يعني ولا في الاحلام كيما نقولوا حنايا. وقعدوا معنا نزيدو ن proposer لكم صالون تاعنا. صالون هذا خاوتنا اسمه XS، كيما راكم تشوفوا فيه 7 places، يعني bien fini ما شاء الله، فيه نظره حلوة كيما يقولوا خاوتنا. les pieds تاعو في ال hêtre، تفضلوا معنا، les pieds تاعو في ال hêtre كيما راكم تشوفوا فيه، يعني حاجة صحيحه. la carcasse تاعو داخل خاوتنا bois rouge، يعني bois rouge bois rouge كيما نقولوا حنايا. القاعدة تاعو D30، يعني القاعدة تاعو ما شاء الله confortable، تريح à l'aise، يعني حاجة كيما يقول لك bien fini كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي 7 places. يعني اللي يكون intéressé banquette تاع 2 places يعني رانا متواجدين معاه، banquette تاع 3 places رانا متواجدين معاه، تحب تدي 5 places رانا متواجدين هنا خاوتنا، تحب تدي 4 places رانا معاكم في الخدمة. وكيما يقول لك toujours كاين جديد، وبقاو معنا وقعدوا معنا وربي يخليكم لينا خاوتنا ويعطيكم الصحة. والسعر تاع الصالون هذا 12 مليون و800. خونا ريح في دارك نوصلوا لك، رانا هنا ماشي problème. وكما يقول لك ربي يحفظكم وقعدوا معنا، كثرونا من les j'aime و les commentaires و partagez ال maximum. السلام، ربي يحفظكم.